نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم الأزداد كما أنكم تعلمتم في الكتب وبزدها تتبين الأشياء. حينما نبين الأزداد هذا الشيء يبين أمامنا. طيب يعني يتبين. زد يعني أزداد هذه كلمة مفردها زد. طيب يعني أزداد معنى يعني دالة على معنيين مختلفين، دالة على معنيين مختلفين متضادين متباينين. فهمت؟ طيب انظر حوار المعلم: لماذا قلمك الرصاص قصير؟ قلم جمع أقلام، قلم الرصاص يقال بنسل. لماذا قلمك الرصاص قصير؟ الأستاذ يسأل عن سبب قصره. لماذا قصير؟ کیوں چھوٹی ہے؟ لماذا قلمك الرصاص قصير؟ فهمتم؟ هذا يقول عفوا يا معلمي قد ضاع القلم الطويل. ضاع يضيع ضياعا بمعنى هلك تلف فقد هلك. يعني ضاع القلم الطويل، قد ضاع القلم الطويل أي هلك تلف ختم ہو گیا، ضائع ہو گیا، گم ہو گیا. مفهوم؟ لماذا الجدران متسخة يا مراقب؟ هناك مراقب الصف. مفهوم مراقب؟ نگران الذي يراقب الطلاب. الأستاذ يسأل لماذا جدران؟ جدران جمع جدار، هذا جدار، حائط، ها حائط. مفهوم؟ هذا جدار، هذا جدار، هذا جدار، هذا جدار، ذلك جدار، وهؤلاء يعني وهذه جدران. لماذا الجدران متسخة؟ مفهوم متسخة؟ متسخة يعني وسخة، ما يعلوه القذارة من قذارة ودرن يقال متسخة. اتسخ يتسخ يعني صار وسخا، گندا ہو جانا. لماذا الجدران متسخة؟ دیواریں گندی کیوں ہیں؟ كانت نظيفة ولكن الطلاب وسخوها. هذا وسخوها. مفهوم؟ وسخوها وسخوها توسيخ يعني كانت نظيفة، كانت الجدران نظيفة ولكن الطلاب هم وسخوها. مفهوم؟ طيب ما رأيك أيها الطلاب بصفكم؟ أهو واسع أم ضيق؟ أيها الطلاب ما رأيكم بصفكم؟ يعني هل هذا ما رأيك بالكتاب؟ ما رأيك بهذا الرجل؟ ما رأيكم بصفكم؟ أهو واسع أم ضيق؟ مفهوم؟ أهو واسع أم ضيق؟ مفهوم ضيق؟ ما رأيكم بصفكم؟ أهو واسع أم ضيق؟ واسع ما شاء الله. هذا الصف صف واسع. ماذا هناك؟ انظر واسع زدها ضيق، ضيق زدها واسع. وكذلك يعني الجملة التي تعلمنا قبل ذلك نظيفة زدها وسخة، زدها طيب ما شاء الله. وكذلك قصير زد طويل ما شاء الله. بل هو واسع يا معلمنا. هل تستعملون هذه الأيام الماء البارد أم الساخن؟ الساخن بمعنى الماء الحار. هل تستعملون هذه الأيام الماء البارد أم الساخن؟ هناك يعني بارد ساخن، بارد ساخن. بارد مفهوم ٹھنڈا، ساخن گرم. الماء البارد الماء الساخن، الماء البارد الماء الدافئ. طيب سخان ماذا يقال؟ جيزر يعني آلة التي يعني بها يعني نحن يعني نسخن الماء. بل نستعمل الماء الدافئ يا معلمنا، يعني بل نستعمل الماء الحار. مفهوم؟ ماء الساخن على الطالب القوي أن يعلم الطالب الضعيف. هناك في الصف انظر هذا طالب قوي وهذا طالب ضعيف. على بمعنى لازم، على بمعنى يعني على الطالب القوي أن يعلم الطالب الضعيف. فهمت؟ طيب كلنا أقوياء والحمد لله يا معلم. كلنا أقوياء، قوي جمع أقوياء، كلنا أقوياء الحمد لله. المعلم يقول بل أنتم متفاوتون. تفاوت
مفهوم؟ يعني ليس هناك مستوى يعني على مستوى واحد، تفاوت، بعضهم فوق بعض تحت، يقال له متفاوت. فيكم الذكي والغبي. ذكي يعني الرجل الذي يفهم بسرعة، زيرك تيز، ذكي يعني ذهين، وضدها غبي، هذا ذكي وهذا غبي. وفطن وبليد. فطن يقال النشيط، نشيط سريع الفهم، نفس الشيء ذكي فطن. بليد يعني كن ذهن، قليل النشاط قليل الفهم. فهمت؟ وكذلك والنشيط والكسول. الكسل، الطالب الذي يكون كسلان يقال له كسول. نشيط، فطن، بليد، وكذلك ذكي غبي. فهمتم هذا؟ انظر بعض الأزداد، انظر فوق ضدها شمال، اقرأ معي، اقرأوا. جنوب سريع، سريع تيز، بطيء سست. سميك، دقيق. أسود، كبير، طويل، منور. مثلا هذا صف منور، هناك وتلك وذلك صف مظلم، يعني قليل الضوء النور فيها. جميل، مملوء، يعني هذا يعني مملوء بروة، فارغ خالي. ذكي، منظم، منظم الشيء الذي يكون بنظم واحد، نظم کے ساتھ. مشتت پھیلا ہوا، بکھرے ہوئے، مشتت. واسع، ضيق. مرتب يعني هذا يعني منظم مشتت. سمين يعني سمين. نحيف قتلة. خلف، أمام. نظيف، بارد، قوي. رخيص، رخيص يعني قليل الثمن، قليل السعر، قليل السعر، قليل القيمة. مفهوم؟ قريب، ثقيل، ثقيل بھاری. شجاع، كثير، سهل. فهمتم هذا؟